السلام عليكم وبركاته. اليوم معاكم عبودي وعبد الرحمن من سلسلة Call of Duty Black Ops 2 جديدة. طيب قاعدين نلعبها multiplayer. معاكم حمودي وعبد الرحمن. هذا محمد شكري وانا حمودي. طيب الحين انا موت عبودي. طيب يا شباب شوفوا عبودي تحت وانا فوق. okay يلا شوفوا يا شباب. ايش فيك انت؟ يا حبيبي احتراف بس ثم موت عبودي مرتين. كل مرحبا يا عيال، انا عبودي. مرحبا يا عيال، انا عبد الرحمن، انا من السعودية. يا حبيبي اعتراف، يا حبيبي اعتراف وبس. صدقت 3 مرات بدقيقة واحدة ما مت وانت اوشني اول. يا طيب عادي 3-1 3-1. طيب يا شباب نحن بس 3 دقايق راح نصور، ما راح نصور كثير. يا حبيبي يا حبيبي لا تخاف. هوب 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 وش معاك انت؟ تعال حبيبي روح، انا مالي هنا. يا حبيبي اعتراف بس. يلا 4-1. انا وصلنا. اتمنى بالله تهبل كذا لسه بكير. ايوه قنواتك ولا قنواتي انا؟ يا حبيبي احتراف 5-1. يلا بس انا 5 انت 1 يا عبد الرحمن مسكين. Come on here. Come on baby. Come on. يا حبيبي احتراف 7-1 7-1 7. بس فيك انت حاط يدك. 7-1 يا حبيبي 7-1. يلا تتحدى مين ولا؟ يا حبيبي 8-1 8-1. لنا 10 نحن نلعب الحين. فينك؟ تعال بسرعة. طيب كويس، بقينا آخر صوتة وخلاص. تعال يا حبيبي وش فيك يا ابوي؟ ناس يقولوني ليه ما تسوي؟ انا قلت فكرت والله يا ناس سكرت، خليني العب Call of Duty Black Ops 2. والله قلت كذا احسن ونغير السي دي يا شباب. اسفين يا شباب بس نحن راح نغير السي دي لاننا ملينا كثير من اللعبة. راح نغيرها. okay راح نحط ان شاء الله راح نحط سي دي جديد. طيب يا ناس راح نشتري سي دي جديد. طيب يا شباب طيب يا شباب هنا وصلنا نهاية الفيديو. هنا وصلنا نهاية الفيديو. اكيد استمتعتوا وكذا. تعالوا وش كنت كذا؟ هنا وصلنا كذا، لا تسوي كذا. هنا وصلنا نهاية الفيديو.